العالم. اليوم حالة قصوى من التأهب. اليوم كيف ما قلت لكم حالة قصوى من التأهب والاستعدادات على قدم وساق لحدوث أي شيء خطير هنا في هذه المحطة ديال القطار بمدينة بون الألمانية. كيف ما كتلاحظوا الصحافة كتستعد حتى هي، الصحافة العالمية كتستعد باش تصور أي حدث. هانتوما كيف ما كتلاحظوا الصحافة موجودة في كل مكان والشرطة موجودة في كل مكان في محطة مدينة بون الألمانية. مدينة بون الألمانية هي العاصمة السابقة ديال ألمانيا. اليوم حالة تأهب لأنهم وجدوا واحد القنبلة تحت محطة القطار هنا في مدينة بون، وكينتظروا يعني الصحافة كتنتظر برا يعني شنو غيوقع. كينتظروا انتم كيف ما كتلاحظوا الصحافة كتصور في كل مكان. حالة تأهب قصوى والشرطة والسيارات ديال الشرطة كيتواجدوا في كاع الأماكن هنا. هانتوما هذه قناة VDR. المهم كيف ما كتلاحظوا يعني كينتظروا الإعلان على شنو يعني موجود تحت محطة القطار، كم عدد القنابل اللي لقاوها، واش هي يعني راجعة لأعمال إرهابية أو لا قنابل من عهد الحرب العالمية الثانية وبقات هنا موجودة. كيف ما قلت لكم الصحافة العالمية كتنتظر دابا لحد الآن، مازال ما خرج حتى شي خبر من الشرطة ومن المكلفين بالحفر وبالبحث، حتى شي خبر لحد الآن مازال ما خرج. ولكن الصحافة كتنتظر الإعلان على شنو وقع، ولا كتنتظر على المستجدات ديال هذه القضية هذه. وكذلك بطبيعة الحال قناة شوف تيفي هي متواجدة في عين المكان. كيف ما قلت لكم الصحافة ديال VDR هي كتصور روبورتاجات ديالها TVR وبعض القنوات العالمية اللي هي حاضرة معنا هنا. كيف ما قلت لكم الشرطة متواجدة في كاع أرجاء المحطة وكاع أرجاء المدينة تأهبا لحدوث أي حاجة. كيف ما قلت لكم حنا دائما حنا في انتظار يعني ماذا سيقع. واش هادشي راجع لأعمال إرهابية هنا في مدينة بون، واش عنده علاقة بمخلفات الحرب العالمية الثانية. اللي كنلاحظ سيارات الشرطة متواجدة في كاع الأماكن هنا. دائما معكم عبد الخالق الخديسي مراسل قناة شوف تيفي بالديار الألمانية. جينا ننقل لكم الحدث اليوم هنا مباشرة. نتمنى يكون خير. السلام عليكم. تحية الخويا رابح. لينا على العموم كيف ما قلت لك السلطات ديال مدينة بون الألمانية العاصمة السابقة ديال ألمانيا مدينة بون اعلنت اليوم على تواجد قنبلة أو قنبلتين في محطة القطار الرئيسية ديال مدينة بون.
وتوقفات كاع الرحلات اللي دايزه عبر هذه المدينه ولا خارجه من المدينه ولا داخله المدينه توقفات. الشرطه والباحثين كيحفروا يعني الاشغال واقفه على قدم وساق باش يجبدوا هاد القنبلتين. غير ما عرفناش السبب راجع واش الاعمال ارهابيه ولا مخلفات الحرب العالميه الثانيه مازالين بعض القنابل منها لدابا، لان هذه المدينه مدينه قديمه جدا كانت يعني كتعرف احداث كبيره في الحرب العالميه الثانيه. الصحافه كيف ما قلت لكم كامله كتنتظر، قنوات عالميه متواجده هنا وبما فيهم كذلك شوف تي في حتى هي موجوده متواجده في عين الحدث. كنتظروا كاملين شنو غيعلنوا على شنو الخبر اللي يعلنوا عليه وشنو هما الاسباب اللي خلاو يعني هاد جوج قنابل مدفونين تحت سكاد القطار. ونتمنوا ما يوقع حتى شي حاجه، لان كيف ما قلت لكم حاله تاهب قصوى في هذه المدينه. كاع الناس سكان المدينه تبون رادين البال، كل شيء راد البال من حدوث اعمال ارهابيه او شيء من هذا القبيل. كنتمنى تخرج هذه الازمه بخير وكل شيء يكون ان شاء الله بخير وعلى خير، وما يوقع هذا المشكل ما يخلف حتى شي اصابات ولا جرحى ولا يعني مشاكل اللي تقدر تاثر على المدينه والسكان ديالها. انتم كيف ما كتلاحظوا الصحافه كذلك كتصور. الصحافه كتصور بطبيعه الحال هذا الحدث هذا اللي اليوم اللي مشكل اليوم ضجه هنا في هذه المدينه والنواحي ديالها، ودائما في انتظار إصدار بعض الأخبار. عفوا اختي لينا، مرحبا بكم، مرحبا بالمشاهدين قناة شوف تي في في جميع أرجاء العالم. معكم عبد الخالق الخديسي مراسل قناة شوف تي في الديار الألمانية. على العموم كاين هنا البرد بزاف قارص، غادي نحاولوا ناخذوا واحد الاستراحه ان شاء الله، ولكن على العموم كيف ما كتلاحظوا غنحاولوا نزيدوا نصوروا شويه. شكرا اخويا زكريا بزاف، شكرا خويا خالد العلاوي على التشجيعات ديالكم وتحفيزات ديالكم بطبيعه الحال. على العموم غناخذوا واحد الاستراحه ونوافدكم اخر الاخبار ان شاء الله منين توصلوا بها، وكنتمنى الحدث يخرج بخير وما يكونوا حتى شي مشاكل اللي تخلي السكان المدينه انهم يتاثروا. وكان معكم عبد الخالق الخديسي مراسل قناه شوف تي في بالديار الالمانيه. كنشكروا جميع المشاهدين ديال شوف تي في على الوفاء ديالهم. كنشكركم بزاف على التشجيعات والكومونتيرات الزوينين ديالكم والتعليقات الزوينين ديالكم. كنضرب لكم موعد في خبر جاي ان شاء الله، موضوع جاي ولا واش جاي، واي مستجدات بخصوص هذه القضيه ان شاء الله غنوافيكم بها اولا باول عفوا. وكنتمنى لكم ليله سعيده ان شاء الله وتصبحون على الف خير. السلام عليكم.